سي محمد، هيا سحور يا سي عزيز. فماش ما يتسحروا لما نجينا لهنا. ما يتسحروا لما ما نجي يتسحروا لما نجينا. تقريبا 5 تاع الصباح. هاي. وشتا تجبد. هاي. ومازال تمشي ومازال تخدم. اي نخدم لازمني نكمل. مرحبا بكم انا في كرتاج بيرسا، فهمتي؟ انا نقوموا الناس للسحور، الوقت بتاعهم تو قيتهم من هنا، فهمتي؟ 4:15، انا ما بين 4:15 حتى فهمتي الوقت الفجر الاذان. نعرفكم بروحي، انا جلال فرجاني، فهمتي؟ بوتبيله بتاع كرتاج بيرسا والياسمينه. خذيت الطبلة دي، تعلمت على الوالدة الله يرحمه. تو عندي 45 سنة فيها، والوالد بتاعي زاد تبارك الله عنده 70 سنة فيها، وعندي جد اي وراثة، فهمتي؟ وراثة قديمة ياسر مطبوعة، فهمتي؟ مطبوعة هناك، surtout هنا مطبوعة في كرتاج بيرسا والياسمينة والزباج وحي ستيك وحي بانكا سالامبو. الناس كل نعرفوها تبارك الله 17,000 في مخي، حافظهم دار دار. حافظ الاسامي كلهم، الناس كل تعرفنا والناس كل. اي مرحبا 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 بكم. اي بسم الله الرحمن الرحيم. يا سي محمد، يا سحور يا سي عزيز، عاد بالله هذوما ديار، هذوما الاساس ديار، هذوما تاع كرتاج بيرسا، فهمني؟ هذوما الخدم، اي فهمتي؟ هذوما دار لابلتان، كلها هذه دار عائلة لابلتان، هذوما دار صفا كامل، دار حركاتي، فهمني؟ دار عم الكلباجي، دار عم كعمر الحركاتي، بيت بيت، دار زنقة زنقة. تو وقيتهم، تو يستنوني اللي انا باش نجي، فماش ما يتسحروا لما نجي انا. ما يتسحروا ما نجي يتسحروا لما نجي انا. عندي 4 صغيرات، عندي هو الكبير الوالد اسمه عبد القادر على الوالد بتاعي، فهمتي؟ وعندي فارس وعندي اسامة وعندي البنوته بنتي ساره، وان شاء الله تو بالنسبة للطبله بتاعي انا زاد كيف كيف باش نسلمها لولدي نهار اخر، ولدي العام الجاي بقدره ربي عبد القادر ولدي اللي هو على بابا، ان شاء الله فهمتي باش نعلمه بقدره ربي. انا عملت له مهارات كي يخدم معايا، بديت نعلم فيه بشوية بشوية باش عمره تو 23 سنة. وتحسه مغروم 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 مغروم، هو يخدم في العيساوية ومغروم سيدي داود، وحبها حبها برشا. المهنة نتاعكم ماهيش باش تشوف باش تمشي، ما تقعد ديما وراثية ديما. نعطيها لعبد القادر ولدي، وبعدين ياخذها فارس ولدي، وبعدين ياخذها أسامة ولدي، وهذيك تمشي هكاك. تو كان يقول لك واحد من أولادك هي ما نحبش. أي لا ما نجموش. علاش؟ ما نجموش، صعيب ياسر. صعيب ياسر، نموتوا عليه. أنا ما نخافش عليهم تو الصغار، أنا ولدي صغير ويقول لي كل يوم نتعارك أنا وياه، يقول لي بابا نحب نمشي معاك، يا بابا نحب نمشي، يقول لي بابا بارد عليك، راهو الدنيا حتكبر شوية الأخرى، أخوك الكبير ينجم يمشي، من الصغير ما ينجمش، فهمتي؟ هواي عليه والدنيا باردة كيك، فهمتي؟ شوف تو نحن ندخلوا في الزناقي وندخلوا في كذا، فهمتي؟ ولاباس هما فما كان خير، فهمت؟ الحمد لله عمرنا ما تعرضنا لحتى شيء. انت كنت تحكي على البرد، تحس انه زاد حتى العمر عنده دور، تحس انه توا طقس بارد، نصيف ساعة على ذي. اي نخدم. حاجة متعبة. حاجة صحيح، حاجة متعبة ونخدم، ما نجمش ما نخدمش. لازم نخدم. فما ناس تقوم على يدي انا. باش يقولوا ال portable ال portable، لا ال portable ما يعمل شيء حكيته فارغ. تحبها نحب. ومانيش لا طمع لا خوف، نحب نمشي. انا وصل يجوني حتى النهار ما نجيش فيه، معناتها ما نقابلش السيد اللي باش يعاوني ولا هكذا، يوصل يسال عليا ويجيني للدار. وينك؟ يجيني وينك يا ابو تبيله، ويسال عليا ويسال العباد ويمشي. خليت بصمتك هنا. خليت، وديما باش تاخذ بصمة، ديما باش تاخذ، كيما خلاها الوالد خلاها عزيزي، مش نخليها انا نزيد نخليها ولدي، ديما تاخذ. هذه معناتها هذه سيئة، هذيك هذه روحي، هذه دنتي، هذه كل شيء، هذه نعيش منها، هذه نسقط منها الحمد لله. ايش عمرها الطبلة هذه؟ والله الطبلة ذي تو بالنسبة لعمر الطبلة، فهمتني؟ عمر الطبلة فما تقارب في الجملة ما بين أنا وبابا وعزيزي، فما تقارب 180 سنة. معناها الطبلة هذه نتاع جدك؟ هذه تاع جدي، هذه تاع جدي. 1900 وقداش؟ هذه 1900، تنجم تقول في 55، في الستينات، في الأربعينات. عشيرة عمري، عشيرة عمري، ما نجمش نحاها، ما نجمش هذيك، ما نجمش نشيخ عليها، بالعكس فهمتني؟ كان نحس كان بنتي، كان ولدي، كان عم محمل في ايديا. انت تخزر لها و déjà عينيك فيهم الدموع. بالطبيعة، بالطبيعة، نحبها برشا، نحبها برشا، ومانيش معناتها هكاك مشيت في دمي. حتى كي نبدا في الكياس وكملت الخدمة، كملت الخدمة معناتها كملت الطبلة وكذا، نبدا نغني وحدي، نمشي ونطبل وحدي. جلال، انت وقتاش تاخذ الفلوس نتاعك؟ وقتاش يعطيوك العباد الفلوس؟ خاطر انت حسب ما فهمت منك ما عندكش شهرية قارة في خدمة الوكلين. اي نعم، اسمها العباد هي تعطيني لي 27، تعطيني العباد اللي كتب من ربي ويكثر خيرهم، يعطيهم الصحة. لي 27 كي تبدا توا الطقس بارد نبداو شوية بالعشية ونرجع نشق فتري، نعاود نمشي بعد شق الفتر هاكا شوية شوية شوية، وهذاك هو. شنو تقول تو كي تدور في ليل 27؟ سنين دايما هاي بتاعت ربي، انا ميت هاي سنين دايما. تو باش تعلمني انت يا عم جلال. ايش بيه؟ تعطيني نعلم. الطبلة نعطيك الطبلة. وتعلمني، نحب ندور ونفيق العباد. هاي نعطيك وهيك تعلم، عادي نلبس الطبلة هذه. هكا متعبة عم جلال في الرقبة. بالطبيعة هكا. باهي. ديما اي وهذيك كي هاي دايم، هاي واحد دايم، هاي دايم، هاي واحد دايم، هاي دايم يا واحد دايم. هاي نايم. واحد دايم. انت شفت الرزن هذا كيفاش انا لا متعبة فهمني. الحقيقة. تنجم انت اكيد عندك سنين تقلقت من رقبتك شوي. لا ولا لا، عادي. الحمد لله. عادي الحمد لله عادي، يعني مش ما يقلقني حتى شيء بالنسبة لي أنا. عادي تزرع حتى 100 كيلو نهزها ونخدم. هذيك قلت لك مشيت في دمي، معناتها استانس بها. سي عادي. تقريبا 5 تاع الصباح. هاي. وشتا تجبد. هاي. ومازال تمشي ومازال تخدم. هاي نخدم، لازمني نكمل، لازمني نكمل. حتى لو شتا تجبد عليك. يبدا شتات تبدا للصباح وتقعد شتات تصب 24 ساعة ل 24 ساعة، يلزمني نقوم الناس للسحور. انت تضحي باش تقاوم العباد. نضحي باش نقوم الناس للسحور، فماش. أنا بدي ما تحلليش، ما تحلليش. تتنفخ بالشتاء عادي. نتنفخ عادي، نروح ونبدل حوايجي، ما نقوم الناس وما نقولش الناس ما نخليها هكاك. فماش نهار ما نجيش، شتاء ريح برد رعد نجي نخدم. سخانة. نخدم سخانة كيف كيف، نخدم وندور ونقوم الناس وكذا. عنده ولده السيد هذاك زاد عنده ولده، هاكا خرج جريته، هاكا ولده ريان هذاك ولده. باي باي عليك. سلام، هاي هاي طارق. عسلامة. الصحافة تحس. هيا شنو رايكم في عم جلال؟ هاي. نشموا عليه هذيك في الريحة نتاع بوه الله يرحمه، بابا الله يرحمه زاد موصين عليه، فهمت؟ كل ليلة يجي يقومنا، عندي ولدي صغير يا شيخ عليه مش ربع. الناس الكل تعرف عم جلال هنا. ولد الحومة وربي يطول في عمره، ان شاء الله كل عام وهو حي بخير.